Welcome to the third episode of Couchella. الأول أقول لك هاي، ازيك عاملة ايه؟ الحمد لله. الحمد لله. خليني أقول احنا الفوكال بوينت بتاعتنا آدم النهاردة. So let me introduce آدم الأول. Adam was 4 years old when he was diagnosed with cancer. رضوى مامته وهي اللي مشيت معاه التريب كلها، الجيرني كلها. بصي، لا مش انا لوحدي، عشان انا يعني I cannot take الكريدت لوحدي، لا يعني احنا كفاميلي we took it together. يعني ما انتي وبابا وإياد اخوك الكبير، صح كده؟ هما الثلاثه مشوا مع الجيرني، ورضوى هي الريبريزنتيف النهارده اللي هتحكي لنا القصه كلها from A to Z، لان انا اللي كنت مهتميه بالتاريخ. هي اكشلي كتبت كل حاجه في دايري، كتبت كل الستوري في دايري، وشي واز يعني كانت مع ادم على طول، كانت مع ادم، كانت حتى ايفن بتنزل بوست عن اللي بيحصل معايا. I need to say حاجه تانية كمان has a positive vibe، فاحنا مش جايبينها كآبه خالص، احنا مش هنعملها كآبه خالص، احنا هنحكي الحدوته بكل حاجه، بس هنحكي السايد الجميل البوزيتيف، هنحاول نترانسميت البوزيتيف فايب بتاعت ادم. دي حقيقه. اوكي. اعلان جديد، عايز اعلان جديد عن الميه. اعلان جديد عن الميه. انت مش دوقها وتقول لي وسهلة الفتح صعبة الفتح. هناخد الجيرني من الاول خالص، من اول ما عرفتوا ان ادم عنده كانسر. كان امتى؟ 7 أغسطس 2018 within a few hours. يعني هو الفكرة كلها انه آدم ما كانش بيشتكي من حاجة، وبعدين هو بس اشتكى ان بطنه وجعاه وبيرجع يعني. بس انا كمامته، انا دكتورة، ف ساعتها انا فاكرة كويس انه هو تعب يوم 6 أغسطس، تعب بسيط خالص، يعني زي ما بقولك بطني وجعاني ورجع مرة وخلاص. بس انا حسيته مش مظبوط الصبح، فانا صممت اني اروح المستشفى. حتى يعني رحت المستشفى بدري عشان ما اروحش كلينيكال براكسس، ما اروحش براكسس. انا كنت مصره ان يتعملوا الترا ساوند، مصره ان بطنه حد يبص عليها بسونار، لان انا حاسه ان السبب جراحي، مش سبب مرض دور برد. ده كان من عند ربنا برضو. يعني الفكره ان هو ليه انا اصر على حاجه زي كده، وكان it seems to be انا كريزي يعني، اللي هو ايه ده يعني. بس انا كان احساسي انه لا، هو في حاجه والارجح انها جراحه. ففعلا بابا وداه المستشفى على يعني، وبعدين كلمني قال لي عشان يتعمل له الترا ساوند لازم يتحجز. قلت له كانت الساعه 10 ل 10 ساعتها. قلت له يتحجز 10، يعني انا هلم هدوم وجايه لكم المستشفى. وصلت هناك 11 الصبح. كان بابا بيعيط، كنت عرفت على طول خلاص انه حتى آدم اكتشفناه الورم يعتبر في مكانه 6 سنتي. الورم من الأورام في الأطفال الجميلة اللي احنا لما كنا طلبة بيتقال لنا لو هتختار لابنك ورم تختار له الورم ده. هو كان فين؟ اوكي. في الكلى. اوكي. وزي ما بقول لك ورم 6 سم. عاده الاطفال بيتم اكتشافهم بيبقوا 45 و30 و40 سم، ارقام رهيبه، وبيبقى منتشر في الجسم كله. لا ادم was lucky انه in a way or another، يعني ان احنا اكتشفنا بدري. حتى كان هم تعليقهم انت ازاي جبتيه بدري كده، يعني حاجه فظيعه. لما حصل اللي حصل ده اعتبرتها مش عقاب، اعتبرتها رحمه، ان هو جاله سرطان ما اتخطفش. ماشي. السرطان هو في الاخر في حضني، يعني انا عارف، يعني حتى لو مات هو انا عارفه مكانه. كون ان حد ربنا يبتليه ابتلاء بانه حتى مش عارف مكان ابنه ايه، بياكل بيشرب، وكان ممكن يبقى عنده سرطان ومخطوف برضه. يعني انت فاهمه، لو بصيتي ممكن تبقى في سيناريوز كتير وحشه. في شهر 3 يوم 28 او 29/3 حاجه فيهم يعني، خلص التريتمنت بتاعه. بعديها بيدوكي المواعيد الاند اوف تريتمنت انفستيجيشنز، فادوها لي بيبقوا بعدها بشهر. فكان مواعيد الانفستيجيشنز بتاعته يوم 24 ابريل. ويوميها هو يوم 24/4 عرفنا انه مش بس في تيومر، لا كمان كان وصل للرئه، انتشر في الرئتين.
ادم كان بالنسبه لي شخص، انا بقسم حياته لمرحلتين. المرحله الاولانيه لحد ما تم 4 سنين ونص. بصي انا في حياتي ما شفتش حد زيه. يعني انا هو النقيض بتاعي على الناحيه الثانيه خالص. هو كل حاجه بالنسبه له سهله وبسيطه، وانتم مقسمين الدنيا. يعني الدنيا ابسط من كده. ده اتيتيودو في الدنيا كلها عموما. فهو يعني ابسط حاجه عشان افهمك قصدي. مثلا في مره شاف قطه بتتكلم، عايز يلعب معاها. فقلت له حبيبي القطه دي احنا ما نعرفهاش، ما ينفعش تلعب معاها. فلقيته بيقول لها "بس، قطه، انا ادم". لا هو كده ما بقيناش كده اتعرفنا. لا اتعرفنا. انت كده ما تعرفتش على القطه. هي الدنيا بالنسبه له انت هي كده. انا بنقول شفت دايما ان ده البوزيتيف تنسيق فايب المخ بتاعته والقلب. ايفن من الفيديوز القصيره قوي اللي كنت بتنزليها. كنت بتنزلي فيديوز قصيره اه جدا، وكنت بشوف ايوه روحه، يعني شايفه روحه، يعني عارفه ايوه. شايفاه يعني. ما هي روحه دي انا هي دي اللي كنت بحافظ عليها، او هي دي التارجت في الاخر بتاعي، ان دي تفضل موجوده. والتارجت بتاعنا كلنا احنا في البيت. يعني انا وبابا واخوه التارجت بتاعنا انه ان الروح دي تفضل موجوده معانا. لانه المواقف كمان كانت كلها صعبه وكلها كبيره، وكنا بناخد كل خبر اسوأ من اللي قبليه قصاده. فبيشوف الهلع اللي احنا فيه، فهو طبعا بيتخض هو كمان يعني. وكنت بتوروا له، يعني هو كان فاهم. قولي انت عندك ايه؟ مرض اسمه ايه؟ طرزان. لا قولي، شيل مخدة شيل مخدة. اسمه ايه يا حبيبي؟ طرزان. طرزان. يغلوسي على عسل. طرزان. طب انت امبارح قلت لي حاجة كانت حلوة قوي بالليل، فاكر؟ قلت لي ايه؟ فرحان بيك. يا لولي يا قلبي، وانا فرحانة بيك. الاول ما كانش فاهم. يعني هو مرض، بس واضح انه يعني حاجه غريبه لانه اتحجز في المستشفى. فيعني بس مع الوقت كان ما بيتعالج وبيحاول يعمل الاكتيفيتيز، هو ابتدى يحس بالديتيريوريشن فيه هو نفسه. بس كان بيحاول يخبي ده في ابتسامته وفي حركته وفي رقصته، وبيحاول يخبي. بس كان بتيجي لقطات بتشوفي في وشه وفي عينيه قد ايه هو اتكسر. بس كان ساعتها من عند ربنا الرزق. هو فعلا الكلام رزق السامع، دي حقيقة أنا مقتنعة بيها تماما. إنه كان ربنا بيلهمني أو بيلهم أخوه أو بيلهم باباه حاجة تتقال تخليه he feels so good about himself. فالحاجة دي تروح خلاص. يعني موقف من المواقف the last هالوين ايفنت اللي كان موجود. انا لا بحتفل بيه ولا مقتنعه بيه ولا اي حاجه من الحاجات دي اساسا. بس غصب عنك العيال بتخبط عليكي وبيشوف العيال عماله تاخد بونبوني وبتاع، وهو عايز يبقى هو كمان يعمل كده. ابتدى يروح مع اخوه باباه معاهم وبتاع، ان هم ينزلوا يلفوا بسيطه حوالينا، عشان عارفين ان هو يعني مش هيقدر يجري كتير او يمشي كتير. واضطر الارجح ان بابا اللي هيشيله، بابا مش قادر يعني خلاص يعني. ف فايه اللي حصل؟ انه اخوه الكبير عشان بيروح المدرسه فابتدى يقابل ولاد الجيران، يعني ولاد وزمايله اللي في المدرسه. فغصب عنه هو نفسه طفل ابتدى يجري خلاص. فقال لادم يلا يا ادم اجري بسرعه. ادم ما قدرش. and it was really hard for him. ف... فمعتصم او باباهم يعني قال لاياد، يعني شاور له انه مش هينفع. فاياد اضطر يسيب صحابه وفضل مع اخوه. طبعا it was a hard choice حتى للطفل ده ان هو يعمل ده عشان خاطر اخوه، انه يسيب صحابه يعني. طبعا. المهم بس رجعوا البيت. ادم مطفي. اول ما شفته من دخلته كده بقول له جبت ايه ومش عارف ايه وبتاع، كان مطفي. ف فبقول مطفي ايه اللي حصل، حكى لي اللي حصل. فادم كان سامعنا بس متضايق، يعني رامي ودني كده ووشه باين عليه يعني. فانا يشاء القدير العليم ان انا من قبلها بكام يوم كنت في نقاش مع مدرسه من المدرسين اللي ربوني وانا صغيره يعني، وليهم امباكت كبير عليا. فكانت هي بتتكلم معايا، هي شيز كريستيان، وقالت لي انها بتكره العيد ده جدا، وهي شايفه لانه ده احتفال بالشر على الارض او عيد للشيطان. وان حتى كلمه هالوين دي محرفه من كلمه هالود، وهي موجوده في البايبل، ودي اكبر صلاه عندهم في البايبل او في الانجيل وكده. وهي بتتضايق منه، حتى هي بتقفل البيت وبتروح الكنيسه في اليوم ده، والاطفال والناس الملتزمه، لان الليله نفسها بتبقى ليله عيد القديسين اساسا. فبيروحوا يحتفلوا. فانا ساعتها قلت لادم ضربت يعني من عند ربنا فعلا، اللي هو
يا ربي يا ادم قد كده ربنا بيحبك؟ ما بص لي كده هو في ايه؟ قلت له انت عارف ان انت ربنا خلاك تحس انك تعبان مش قادر تجري عشان ما تحتفلش بالشيطان على الارض؟ مش عايزك تحتفل بالشيطان على الارض يا قلبي، ده بيحبك بجد. فلقيته بص لي كده، قلت له مش بس كده، انت متخيل ان بابي واياد هم كمان ما كملوش في العيد ده لانه هو حاجه وحشه، فانت كنت السبب، مش ان انت بس ما تاخدش سيئات، انت كمان الحمد لله انك بسببك هم كمان ما خدوش سيئات، فانت خدت حسنات على مش على نفسك بس عليهم كمان. هي فسحه ساعتها ابتدى يبص لي اللي هو يعني some sort of acknowledgement او حاجه. achievement. منين بقى تجيب الكلام ده؟ اللي كمان يعني عمل يعني عضد من الموضوع، عمل enhancement او enforcement للموضوع، يعني انه جارتي اللي جنبي هي ست كبيره في السن، هي وجوزها يا دوبك ادونا، خبطوا علينا، ادونا الحلويات لاياد والادم وقفلوا البيت وقالوا احنا طالعين الكنيسه. فهو كمان حصل consolidation لفكره انه واضح انه فعلا، قلت له حتى صح ان انت شفت صح. فلانه لانه ده اصلا النهارده عيد القديسين، مش المفروض الناس نحتفل، احنا ننزل نحتفل احنا بعيد الشياطين يعني. انا اعتبرت انه ادم يوم تشخيصه الحقيقي يوم 24 ابريل 2019، وان كل اللي فات ده ال9 شهور اللي فاتوا دول ما كانوا الا انه رحمه من ربنا بيا، لان انا ما كانش ينفع ربنا ياخدني من الدار للنار عشان كان بيمهدها لي. التست بجد.